الغرب يدعم نظرية داروين بعنف. كلنا أو معظمنا شاهد فيلم Expelled المطرودون، No Intelligence Allowed، غير مسموح بالذكاء. كيف أن من يؤمن بالتصميم الذكي يضيق عليه بل ويطرد في الجامعات الغربية والأمريكية. جاء هربرت سبنسر وأخرج من تحت عباءة الداروينية ما يسمى بالداروينية الاجتماعية، Social Darwinism. هذه النظرية متطرفة جدا، تقول بأن الأمر ليس مقتصر على الكائنات التي هي قادرة على التكيف والتأقلم أن تعيش، والأضعف هي التي تفنى وتندثر. لا، حتى المجتمعات، والمجتمعات الأكثر تطوراً والأقوى اقتصاداً هي التي تستحق أن تستمر في الحياة. أما المجتمعات المتخلفة فهي ستندثر، ويحق للمجتمعات المتطورة أن تتغذى، صح التعبير، على المجتمعات المتخلفة كما يتغذى الكائن الأقوى على الكائن الأضعف ليعيش الأقوى ويندثر الأضعف. لذلك الداروينية الاجتماعية تجيز استعباد الأفراد من الأمم المجتمعات ما يسمى بين قوسين المتخلفة لتحيا المجتمعات المتطورة. يقولون وهذا أمر ليس فقط مباح، لا بل هو حتمي وضروري. يقولون لأنه قانون الطبيعة، وقانون الطبيعة يجب أن يحترم. انظر إلى الخطورة. إنه هربرت سبنسر هو أول من رفع راية Survival of the Fittest، البقاء للأصلح. هل تظن أن الداروينية الاجتماعية هي فقط محصورة على السياسة؟ أبداً، بل لها دور كبير جداً في توجيه الاقتصاد. لذلك هي مدعومة وبعنف من الغرب. هي تؤمن بالرأسمالية المتوحشة، تفتح أبواب الأسواق على مصراعيها للمتنافسين، والذي يثبت جدارته يستمر في الحلبة، أما الضعيف فيموت تحت أقدام المتصارعين الأشداء. لا رحمة، لا أخلاق، رأسمالية متوحشة لا تعرف معنى الأخلاق أبدا. الداروينية الاجتماعية ضد ما يسمى بدولة الرفاه، الويلفير ستيت، التي توفر بالمجان الخدمات التعليمية والصحية والسكن ودعم السلع. لماذا هي ضدها؟ حتى تضمحل شيئا فشيئا الأعمال الصغيرة والمتوسطة، لتستحوذ الشركات الاقتصادية الكبرى على السوق، وتستخدم هذه الشركات الصغيرة والمتوسطة كعبيد لها على هيئة عمال مستهلكين يعانون من الهيمنة الظالمة والنفوذ المتوحش للرأسمالية. انظر إلى هذا التوحش الذي لا يعرف معنى الأخلاق، وانظر إلى سماحة الإسلام. انظر إلى هؤلاء الذين يقولون أن الضعيف يجب أن يندثر وأن يكون عبدا للقوي، وبين الإسلام الذي يقول كما في صحيح البخاري قال صلى الله عليه وسلم: وهل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ انظر إلى هذه الرأسمالية المتوحشة التي لا تعرف معنى الأخلاق، وبين الحديث الذي رواه مسلم حين أصيب أحد الصحابة بثمار ابتاعها شراها فكثر دينه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تصدقوا عليه. قال المجتمع مجتمع متكافل، فتصدقوا عليه فلم يبلغ ذلك وفاء دينه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لغرمائه: خذوا ما وجدتم وليس لكم إلا ذلك. لا يسجن، لا يدمر بيته وأسرته بأمر هو طبيعي، لم يكن تقصيرا منه، إنما جائحة اجتاحت ماله، إعصار أو أي شيء، أو من دواب الأرض التي لا دخل له بها. هذه سماحة الإسلام. فإياك أن تظن بأن السياسات والاقتصاديات في العالم بمنأى عن الأفكار، بل الأفكار هي التي تسيطر على عالمنا اليوم وعالمنا بالأمس وعالمنا في الغد.